وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله العمر وصدقوهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة السيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين شهد شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر. اللهم اغفر للعباس وولده